Donc الشباب، اليوم واحد الفيديو spécial شويه. هذا الفيديو الدراري كدور ديال واحد الوليد اللي تبارك الله كتبان فيه talent، كتبان فيه موهبة خارقة من صغرو. دابا هذا الدري هذا خصو شي حاجه. شي حنا حل. دايرين هاد الفيديو. هو موهبة باينة voilà. الدراري، حنا نزيدو نبوشيو بهذا الفيديو، خصها تدور الفيديو عاوتاني اكثر، يشوفوا الناس مسؤولين، حاجة بان لي الدري عنده في رجلو اصاحبي. لا صاحبي، شوف راه شوف باش كنقولوا الدراري les conditions د l'Europe ماشي بحال، شوف فين كيلعبوا اصاحبي، شوف الفرق واخا كاين، شوف l'extérieur. الدراري هذا راه خصو خصو يقلب. لابس لامين يامال. شوف conduite de balle كي داير. شوف راه كتبان لك اصاحبي من كيفاش كيقيس كره الدري، فهمتي؟ بويو شو قداش. شو الدري قداش كيجي، الدري قداش الدراري. واش بان لكم الدراري دابا هذا ما تبغوش تشوفوا في المستقبل؟ شوف شوف، بغينا بزاف ديال les commentaires وبزاف ديال les partages وبزاف ديال ال reposts الدراري على هذا الفيديو باش توصل لشي واحد حنا ما عارفينش سميتو، واللي عنده contact ديالو صيفطوا لينا الدراري privé، باش الا حنايا هضر معنا شي واحد عليه راه غادي نصيفطوا ليه contact ديالو. Donc هادشي اللي قادين عليه الدراري نديروه راه درنا. تلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.